السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم فاطمة الجاوي. حاعمل معاكم عيش لبناني بس صغير، لذيذ جدا ومش ممكن انكم يوحشكم العيش العادي اذا سويتوا هذه الطريقة. تعالوا نشوف الطريقة والمقادير. دقيق اللوز، سيليوم هاسك باودر، ذرة ملح، بيكنج باودر. في وعاء العجانة راح احط دقيق اللوز والسيليوم والبيكنج باودر والملح. أنقلها على الماكينة وأضيف عليها نص كاسة موية دافية. أول ما راح أشغل الماكينة هشغلها على سرعة واطية جدا، شوية شوية أحط موية وشوية شوية نرفع سرعة الماكينة بالتدريج، بس نتأكد إنه ما في شيء من المكونات على حواف الوعاء. ونرجع مرة ثانية، حنرجع نضيف شوية موية، تقريبا حطيت كاسة ونص موية دافية. من دحين أقول لكم إنه قوام العجينة قوام غريب شوية، مش قوام إحنا متعودين عليه، تحسوا شوية كأنه متقطع، فلما نيجي نحطه على الصينية it's okay، حيكون مش شكله مرتب جدا، بس إحنا نحاول نخليه دائرة قد ما نقدر. أنا اخترت إني أحط سمسم، ممكن تحطوا شمر، ممكن تحطوا حبة سودا، اللي يريحكم. ملاحظة مهمة إنه ورق الزبدة ضروري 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 في هذه الوصفة، وكمان ضروري انكم تبعدوا قرص العيش بعيد عن بعض شوية عشان لما ندخل الفرن وينتفش ما يلصق في بعض. حدخل الصينية في الفرن لمدة تقريبا 20 دقيقة على درجة حرارة 250. كمية العجينة اللي سويناها حتسوي معاكم من 6 ل7 أقراص، بس عشان أنا صينيتي صغيرة ومستعجلة فما طلع معي إلا قرصين. العيش تحفة، بالذات الناس اللي متخوفين يدخلوا كيتو دايت عشان ما في عيوش وما في عيوش. جبت لكم وصفة خبز لبناني. الوصفة هذه بالأمانة أنا أخذتها من زميلتي في اليوتيوب كيتو جير Q8، وجربتها وجدا ضبطت معايا، فأحب أقول لها شكرا. حتلاقوا كل الأغراض اللي استخدمتها تحت في صندوق الوصف، وحتلاقوا باقي المعلومات على صفحتي في الانستغرام. See you again. Bye. Love you.